السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم بنت الصحن اليمنية بطريقة سهلة ومضبوطة وناجحة جدا، مورقة وخفيفة وطعمها لذيذ جدا. بسويها معاكم بالفرن والتنور، والنتيجة سواء بالتنور أو بالفرن جدا لذيذة ومورقة. ويلي حب يعرف الفرق بين السبايا وبنت الصحن، بحط لكم طريقتي في عمل السبايا في صندوق الوصف. ولمعرفة طريقة بنت الصحن بالطريقة الصحيحة والخطوة الناجحة، تابعوا خطوة العمل. ملاحظة: مقادير العجينة يلي بالفيديو لصحن واحد فقط. عشان أسوي بالفرن عجنت مرة ثانية بنفس الطريقة عشان أسوي بنت الصحن بالفرن. ولعمل بنت الصحن بنحط في وعاء العجن كوب ونصف ماء، ملعقة كبيرة حليب بودرة، نصف ملعقة صغيرة سكر، وربع ملعقة صغيرة خميرة فورية. لا تزودوا الخميرة عشان تصير معاكم بنت الصحن مورقة. وبنضيف كمان 2 بيض، بنحط بيضة كاملة، والبيضة الثانية بناخد الصفار لدهن بنت الصحن. وبعدين بنضيف 4 ملاعق كبيرة من خليط السمن والزيت. حطيت 2 ملاعق كبيرة سمن و2 ملاعق كبيرة زيت وخلطتهم تمام. بنحط 3 ملاعق أثناء العجن، والملعقة الرابعة بنقلب فيها العجين. بنخلط تمام، وبعدين بنضيف كوب دقيق أسمر و4 أكواب دقيق أبيض. بنحط 3 أكواب، والكوب الرابع من الدقيق الأبيض بنضيفه بالتدريج حتى نحصل على القوام المناسب. هنا أنا ضفت الدقيق الأبيض بالكامل، ممكن ما تضيفوه كامل حسب نوعية الدقيق وكمان حجم البيض. وبعدين بنخلط تمام. إضافة الدقيق الأسمر بيعطي طعم حلو لبنت الصحن. وممكن كمان تحطوا كمية الدقيق بالكامل دقيق أبيض، وممكن تحطوا دقيق أسمر بالكامل. وبعد ما خلصنا خلط بنضيف الكوب الرابع من الدقيق الأبيض بالتدريج، وبنضيف كمان نصف ملعقة صغيرة ملح، وبنعجن تمام حتى نحصل على القوام المناسب. وبعد ما خلصنا من إضافة الدقيق بنحط شوية من خليط السمن والزيت، وبنعجن تمام حتى نحصل على عجينة ملتمة. بنحط باقي كمية خليط السمن والزيت على العجين، وبنغطي العجينة لمدة 5 دقائق. وبعد مرور ال5 دقائق بنقلب العجينة حتى تصير لينة. وبنخليها كمان ترتاح مدة 5 دقائق. وبعدين بنقلبها حتى تصير طرية ومطاطية. العجن الكثير لبنت الصحن عشان تصير النتيجة حلوة، وكمان لما نفرد الكرات المفرودة باليد تنفرد معانا بكل سهولة، لأنه كل ما عجننا العجينة لفترة طويلة كل ما صارت العجينة مطاطية وسهلة الفرد باليد وما تتقطع. وبعد ما خلصنا عجن بنغطي العجينة ترتاح لمدة 1.5 ساعة إلى 2 ساعات حسب حرارة الجو. وهنا بعد ما ارتاحت العجينة مثل ما تلاحظوا العجينة لينة مرة ومطاطية. وبعدين قبل تقسيم العجينة بنرش صحن بالدقيق، وبنقسم العجينة إلى 20 كرة، حجم كل كرة حوالي 60 جرام.
وبعد ما نخلص تقسيم الكرات بندهنهم بشوية زيت وبنغطيهم تمام بكيس نايلون أو سوليفان حتى ما ينشف الوجه تبعهم، وبنخليهم يرتاحوا مدة ربع ساعة قبل الفرد. وبعدين بنجهز الصحن يلي بنسوي فيه بنت الصحن. بندهن الصحن بالزبدة أو بالسمن وبنرشه بالدقيق، وممكن إذا متوفر معاكم ورق الزبدة تحطوا على الصحن بعد دهن الصحن، بيكون أفضل حتى ما تنسحب بنت الصحن لنص الصحن أثناء الاستواء. لكن أنا دهنت الصحن بالزبدة ورشيته بالدقيق للتسهيل، وما انسحبت معي لأني كمان ثبت أطراف طبقات العجينة على الصحن. وبعد ما جهزنا الصحن هنا معي خليط السمن والزيت لطبقات بنت الصحن. بحط كوب إلا ربع سمن مذابة ونصف كوب زيت نباتي وبنخلطهم تمام. وبعدين بننتقل لفرد الكرات. بنفرد كل 3 كرات مع بعض عشان يرتاحوا ويسهل علينا فردهم باليد. وبعد ما نخلص فرد 3 كرات بنبدأ بفرد أول كرة فردناها. كيفية الفرد: لف اليد اليمنى كما هو موضح، وبعدين بنضرب العجينة باليد اليمنى لليد اليسرى المفتوحة، وبنرجع العجين من اليد اليسرى إلى اليد اليمنى حتى تمتد العجين. ومع الممارسة بتضبط معكم. حركة فرد الكرات جربوها مرة، مرتين، 3 لحتى تضبط معكم، لأنها وبالأمانة وعشان أكون معاكم صريحة ما بتضبط معاكم من أول تجربة لأنها تحتاج ممارسة. بنحط العجينة المفرودة في الصحن وبنمدها كما هو موضح، وبنرش عليها شوية من خليط السمن والزيت، وبنفرد الكرة المفرودة الثانية بنفس الطريقة وبنحطها في الصحن. ولكن الفرد بذي المرة وحتى نخلص الكرات المفرودة بيكون لخارج الصحن، والسحب بيكون من طرف العجينة لخارج الصحن كما هو موضح. ممكن تسحبوا جميع الكرات المفرودة لداخل الصحن مثل ما سحبت الكرة المفرودة الأولى، وتستخدموا أي صحن متوفر معكم، لأن دي الطريقة تحتاج صحن ارتفاع الأطراف بسيط أو مسطح تماما. طريقة سحب أطراف العجينة لخارج الصحن أفضل، لأن بنت الصحن تصير مورقة وخفيفة أفضل من السحب لداخل الصحن. وبعدين بنخلص جميع الكرات المفرودة بنفس الطريقة مع رش خفيف من خليط السمن والزيت والحبة السوداء. وبعد ما نخلص فرد الكرات بالكامل بنغطي بنت الصحن لمدة 5 دقائق قبل قص أطراف العجينة يلي خارج الصحن. وبعد مرور ال5 دقائق بنقص الأطراف. لا تقصوا كثير من الأطراف، خلوا شوية من الأطراف لخارج الصحن حتى ما تنسحب بنت الصحن لوسط الصحن أثناء الاستواء. وذا الخبز سويته بالعجينة يلي قصيناها. وبعدين بننتقل لتجهيز البيض لدهن بنت الصحن. على صفار البيضة يلي تركناها جانبا مسبقا بنحط ربع ملعقة صغيرة نسكافيه. النسكافيه مكون اختياري لكنه بيعطي تحميرة حلوة
لبنت الصحن. ممكن ما تضيفوه حسب رغبتكم، وبنضيف ملعقة كبيرة حليب وشوية خل وبنخلط تمام. بندهن بنت الصحن بخليط البيض بالكامل، وبنرشها بالحبة السوداء، وما بنخلي بنت الصحن تتخمر عشان نحصل على طبقات مورقة لبنت الصحن. وبعدين بننتقل لتسخين التنور. بنشغل الشعلة الداخلية والشعلة الخارجية للتنور، وبنخلي التنور يسخن مدة 5 دقائق. بعد مرور ال5 دقائق بننقص الشعلة الداخلية والشعلة الخارجية على بال ما نحط الصحن في التنور. بنمسك الصحن بكفين عازل للحرارة، وبندخل الصحن بحذر عشان ما ننحرق. بنرفع الشعلة الخارجية شوية وبنخليها وسط، والشعلة الداخلية بنخليها هادئة جدا لمدة ربع ساعة مع عدم فتح غطاء التنور بذي المدة. وبعد مرور ربع ساعة صارت بنت الصحن جاهزة، ما شاء الله شكلها يفتح النفس. بنخرجها وبنغطيها تمام. وبعدين بننتقل لتسوية بنت الصحن بالفرن. بنشغل الفرن من تحت فقط على درجة حرارة 220 مئوية لمدة 10 دقائق قبل إدخال صحن بنت الصحن للفرن. وبعدين بنحط الصحن بالفرن وبنخلي بنت الصحن تستوي لمدة ربع ساعة على درجة حرارة 180 مع عدم فتح باب الفرن بذي الفترة نهائيا حتى نحصل على نتيجة حلوة. وبعد مرور ربع ساعة بنفتح الفرن، بنلاحظ استواء بنت الصحن تماما من فوق وتحت. وإذا تحبوا تحمروها زيادة بنشغل فوق وبنحرك الصحن بشكل دائري كما هو موضح. وبعد استواء بنت الصحن بنخرجها من الفرن وبنغطيها تمام. وبعد ما تطرى بنت الصحن شوية بنرشها بالعسل وبنقدمها. جربوها، جدا لذيذة. أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. شكرا للمتابعة. في أمان الله.